السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر محمد أبو الفتوح بالستيب الأول. النهارده إن شاء الله هنعمل اكسبيرمنت بتاع البوليستيك بندولم. إيه بقى الأدوات اللي معانا وإيه البيربس الهدف من إجراء الاكسبيرمنت ديت؟ بتعرف نقول على الأدوات. طبعا روتاري سنسور. طبعا في البندولم دوت، ومعانا بيلي لانشر والباربل، وطبعا لابتوب عليه رسم كابستون، ومعانا الانترفيس اللي بياخد الاشاره من الروتاري سنسور علشان يرسلها الى البرنامج ويدي قراءات للاكسبيرمنت. تعالوا نشوف ايه البيربس او الهدف من اجراء دلوقتي الباربل ديت انا هحطها في البيلي لانشر. عايز اعمل اللانش للباربل، عايز اعرف الانيشال فيلوسيتي ايكوال كام. تعالوا نشوف بقى الاجراءات بتاعتنا بنعملها ازاي. طبعا الاول بنفتح الانترفيس عشان يحس بالادوات بتاعتي، وبفتح هاردوير شايفين كده هاردوير، فبلاقي ان الروتاري سنسور بتسجل معايا. طيب انا الحقيقه هقيس الانجل اللي هيعملها البندولم مع الفيرتيكال، فانا لو سبت على وضعه هيقيس الانجل دي بالنيجاتيف، فانا هقول له معلش غير لي الساين بتاعتي عشان الفاليو تطلع بوزيتيف، او ان انا اعمل الابسوليوت واريح دماغي من التاني. طيب الديسبلاي هنختار تيبل وجراف. في التيبل هنختار انجل بالراديان، وفي الكولوم الثاني هنختار التايب. نفس الاجراء نعمله في الجراف. انجل بالراديان، يبقى كده ده اعلان السوفت وير. دلوقتي بقى جه الدور على اجراء الاكسبيرمنت. طبعا هنبتدي نحط الباربل بتاعتي والستيك جوه اللانشر، وهنضربه لغايه البليس رقم 3 اللي موجود على اللانشر. في ادي 1 ادي 2 ادي 3، يبقى البليس رقم 3. يبقى ديت انا بجيب اللانش فيلوسيتي عند البليس رقم 3، وابتدي اتاكد الاول ان الكاتشر بتاع البندولم قصاد البازل بالظبط بتاع البيلي لانشر، لازم يكون قصادها بالظبط. وابتدي ادوس ريكورد واعمل لانش. طيب ندوس ستوب. يبقى انا كده معايا السيتا بالراد احولها لديجري، ودي في الاجراءات الحسابيه اللي هنشوفها بعد شويه. وطبعا محتاج ان انا اقيس البندولم ده الصف بتاعته قد ايه، فاجيب الرولر بتاعتنا ومن اول المسمار اللي مربوط بالروتاري موشن لغايه ما مكان الباربل بتخش في الكاتشر المسافه 37، يبقى الطول ال بتاع البندولم 37 سم. يلا بقى نبتدي نروح على السكرين ونبتدي نحسب حساباتنا ونشوف اللانشنج فيلوسيتي ايكوال كام. ودلوقتي بقى جه الدور على الحسابات بتاعتنا. عايزين نشوف الانيشال فيلوسيتي بتاع البيلي لانشر تبقى ايكوال كام. دلوقتي ادي الابارتوس اللي احنا ركبناهم مع بعض، تمام؟ تخلي بالنا اول ما بتقرا الباربل بين الاسم المصري اتحرك البندولم ده للوضع الجديد. فلما قست البندولم ده من اول المسمار هنا لغايه المكان ده بالظبط طلع الان بتاعتي ب 37 سم، تمام؟ طيب ولما نقرا الباربل، تمام؟ ده اتحرك في الوضع ده، فحصل ارتفاع بدايه اللانشر هنا عند الكاتشر عن البدايه ديت ارتفاع قدره اتش، يبقى ده الزيرو ليفل بتاعي وده الليفل الجديد بتاعي اللي هو عمل ارتفاع قدره اتش. طيب انا عايز اعرف الاتش دي ايكوال كام، فبعمل بسيطه طبعا زي ما احنا شايفين كده واشتغل على ده الانجل، والانجل اتحددت خلاص على البرنامج بتاعنا طلعت ب 0.316 رات، اتحولت طبعا لجنيه سهل جدا تحولها ل 2.1 جنيه.
طيب خلاص يبقى الادجيسنت ايكوال الهايبوتنس كوساين الحديد. فبالتالي ال ماينس اتش ايكوال ال للكوساين ثيتا ايكوال ال تايمز 1 ماينس كوساين ثيتا. عوضت بالكوساين ثيتا وضربت في سيل سيل بدل ال فالعيش زي ما احنا شايفين كده الاتش ايكوال 1.83 سنتيمتر. يلا حولها لمتر هتطلع لغايه هتطلع 0.0183 متر. ده بالنسبه للعين اللي ارتفعوا الفيرجن. تمام؟ طيب دلوقتي احنا حطينا الباربل لوحدها على الديجيتال سكيل. حسبت ان الماس بتاعتها 16.17 اوكي؟ وحطينا الفيرجن بتاعنا على الديجيتال سكيل طلع لي 147.76 جرام. يبقى دي تبقى 1 ودي ايه؟ 2. هستخدم التو لوز اوف كونسرفيشن. واحد منهم الكونسرفيشن اوف طريقه حصل انيلاستيك كوليجن ان البعض خرجت دخلت في الستراكشر اتحركوا مع بعض. يبقى بالتالي ام 1 للباربل لوحدها في الانيشال فيلوسيتي بتاع اللانشر ايكوال المجموعه لما اتحركت كلها اللي هي ام 1 بلس 2 في الفيلوسيتي افتر كوليجن مباشره. فدي الريليشن هنقدر نطلع منها الفي دول ايكوال التوتال ده كله اوفر ام 1. اوكي؟ طيب هنستخدم كمان الكونسرفيشن اوف انرجي ولو ان دي هيحصل فيها اشكال شويه فطبعا هتغير شويه في النتيجه لان جزء من الانرجي نتيجه الكوليشن ده بيتحول لثيرمال انرجي. تعالوا نتصور ان هي كونسيرف تماما فبالتالي كونسرفيشن اوف انرجي هتشتغل بالكامل. لما نيجي نبص في الوضع الاول كان ده زيرو ليفل فيبقى البوتنشال انرجي زيرو لكن الكاينيتيك انرجي اللي هي اتحركت بيها المجموعه بتاعتنا يبقى هنا معايا هاف ام المجموعه على بعضها في البي سكوير. ده اللي هو افتر كوليشن. طب اتحركت وراحت للبوزيشن ده. ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان انا ارتفع المسافه اتش لكن السبيد بتاعتها في البوزيشن ده بقت زيرو سكند لحظيا. فبالتالي كانت الانرجي هتبقى زيرو لكن هيبقى في بوتنشال انرجي فبالتالي هيبقى الكلام اللي هو هاف ام بي سكوير ايكوال ام جي اتش تشيل الكلمه مع الام ونعيد كتابه الايكويشن ديت عشان تطلع ال في ايكوال روت 2 جي اتش. كده جبنا ال في افضل كوليشن مباشره اللي هي ايه؟ نروح بقى ناخد الكلام ده نحطه في الايكويشن ديت عشان نحسب الفي نوت. يبقى الفي نوت اصبح ادي الفي باسس قدامه اهو على الماس اللي هي بتاعت الباربل طيب الفيلوسيتي اللي انا جبتها ودي طبعا كانت بالمتر بير ثانيه. فحسبت الكلام ده بالكالكوليتر طلع لي ان الفي نوت ايكوال 6.07 ودي التقريب بتاعها يطلع 6.1 متر بير ثانيه. دلوقتي بقى عايز اعمل تاكيد على صحه النتائج اللي انا حصلت عليها بالاكسبيرمنت. فهعمل اكسبيرمنت ثانيه استخدم فيها الفوتوجيت. احط الفوتوجيت زي ما احنا شايفين كده على فوهة اللانشر الجري لانشر بحيث ان الباربل وهي خارجه تقطع البيم الوسط ما بين التو ليجز بتوع الفوتوجيت. طيب برضه بنفس البليس اللي اطلقت منه الباربل اثناء اجراء التجربه الاساسيه. طيب نروح الاول نظبط السوفت وير بتاعنا نفتح بس سموث طبعا ونروح للهاردوير. طبعا احنا عارفين ان الفوتوجيت انا حطيتها بورت رقم 1 عشان بتاع بورت رقم 1 فانا عارف ان الفوتوجيت لازم بيتعامل مانوالي بالتفصيل يعني فهقول له احنا عايزين 1 فوتوجيت سنجل تمام. بيسك الفلان اللي هي هتقيس فقط الايه الباربل ديت. فالباربل ديت بمسك فيرتيكال كاليبر شوف الدايمتر بتاعها ايكوال كام؟ طلعت 1.6 سنتيمتر. فطبعا انا هقولها بمتر اعمل ديفايد الاوتبوت فهروح كده للسيتنج ويقول له البيكت فيكس ديت مش الرقم دوت اجي بالزيرو اللي بعد الفايف دوت راسح الزيرو والفايف واحط 16 فكده انا ظبطت البيتس بتاع البدايه اللي هيعدي بين الفوتوجيت. دلوقتي بقى جه الديسبلاي عايزين طبعا ممكن نختار برضه تيبل وجراف. من التيبل بختار سبيد متر بير سكند وجراف طبعا الكون الثاني في التيبل بختار تايب والجراف نفس الاعدادات برضه
في ويت كده وتايم. طيب نبتدي بقى الاطلاق. نبتدي بقى نوضع الباربل بداخل اللانشر، النظر بتاع اللانشر. برضه عندي البليس رقم 3 1 2 3 واظبط الفوتوجيت بتاعتي بحيث انها تلقط سرعه الباربل وهي مجرد خارجه من اللانشر. فهدوس ريكورد وبشد الايد بتاع اللانشر بالراحه كده جنتلي. فبالتالي هلاقي ظاهرة القراءة بتاعتي 6.4 متر بير سكند زي ما انتم شايفين كده. ده من الاكسبيرمنت. طيب احنا الاكسبيرمنت عايزين ناكدها واكدناها الاكسبيرمنت الثانية. احنا عملنا ايه زي ما شفنا كده في الفيديو؟ عملنا حطينا فوتوجيت على فوهة او فتحة اللانشر بتاعي وحطيت الباربل في نفس البليس اللي هو رقم 3 واطلقت الباربل، فابتدى الفوتوجيت يبعت الاشاره بالسرعه اللي هي عدت مقاطعه البيك بتاعه فطلعت 6.4 متر بير سكند زي ما شفنا. فطبعا الايرور هنا نسبته 0.3 الحقيقه النتيجه قدامي نتيجه ممتازه جدا. وبكده خلصت الاكسبيرمنت بتاعتنا.